من المعلومات العجيبة أنه لا تستطيع طيور النحام تناول الطعام إلا ورؤوسها مقلوبة، وهي واحدة من الحيوانات القليلة التي يمكنها تحريك فكها العلوي أثناء تناول الطعام. بالإضافة إلى ذلك فإن لونها الوردي يأتي بالكامل من الصبغة الموجودة في الطعام الذي يتناولونه. تتغذى طيور النحام على الروبيان والطحالب واللافقاريات الصغيرة التي تحتوي على صبغة تسمى الكاروتينات. تتراكم هذه الصبغة في ريش طيور النحام مما يعطيها لونها الوردي المميز.